عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. على بالي طولت عليكم الغيبة، بصح الله غالب، على بالكم كنا كاع مع les préparatifs تاع رمضان، ال nettoyage تاع الكوزينة تاع الصالون، en plus c'est le printemps، nettoyage du printemps، donc على بها ما بن. بالنسبة لي انا personnellement، التحضيرات ما رانيش راح نوري لكم في هاد la vidéo. Par exemple كيما يقولوا ال ravitaillement تاعنا، كيما يقولوا حميصه، الخضره، هادو مش راح نوريهم لكم parce que تعرفوهم، وكل وحده تقضي على حساب وراجلها ولا ولادها واش ياكلوا. Y a des légumes اللي انا ناكلهم بالك نتوما ما تاكلوهمش والعكس. Donc راح نوري لكم العفايس vraiment importants ولا المهمين اللي بالك تاني هنا مغتربات في فرنسا ولا مغتربات عندهم نفس الحوانت كيما حنا، par exemple Lidl تصيبوه تاني في الانجليز، بالك تكونوا حاجات ما تعرفوهاش، نفيدوا بعضنا. نبدا لكم بالماعن. بكل صراحة باش نقول لكم شريتهم في هذه الفترة، non. Donc هادو ما شريتهم، كانوا عجبوني صافي واحد، شريتهم mois décembre ولا mois janvier، كانوا عجبوني وكنت نويت في نفسي، قلت هذا service نشريه لرمضان الجاي ان شاء الله. انا je suis pas le genre اللي كل رمضان نشري service جديد، mais ما عنديش الماعن بزاف بزاف بزاف، donc نشري في حدود المعقول. و parfois كانوا عندي des services اللي عندي فيهم غير قيس 4، donc هاد الخطرة وليت نقول نشري قيس 6 8، parce que خطره اخرى يجوك ضيف ماشي تحطي 4 من لون وزوج من لون واحد اخر. Donc شريتهم قبل le confinement و ça fait bien longtemps، ماشي exprès زعما pour رمضان، parce que استعملتهم déjà كي جاوني ضياف، mais من بعد ما زدتش استعملتهم، قلت ان شاء الله نخليهم برمضان ان شاء الله. La première des choses اللي شريتها اللي هو هذا ال service اللي يجي بيض ما فيه والو، وهنايا لداخل هاوليك le motif ديالو، donc جاي rose. وشريت تاني les bleus، هاوليك ال motif تاعو، il est très très beau، mosaïque. Alors دوكا هادو ما درت بيهم un service تاع 6 personnes، شريت ثلاثة زروقه وثلاثة هادوما ال rose. Ça fait très beau كي تحطوا هكا des couleurs différentes في la table. Donc شريت ثلاثة ثلاثه، حاب يقول ستة. هادو les bols تاع شوربه. هادوما les assiettes ما جايين plates ما جايين creuses، يعني ما غامقين ما plats vraiment vraiment، mais كي يكون un plat par exemple ما فيهش المرقه بزاف، كيما نقولوا des champignons، الدجاج، les légumes، تقدروا، mais حاجة الا كانت فيها مرقه بزاف تاع تغمس، non. Mais حنا انا personnellement ما نديرش المراقي بزاف و les épices والمايها بزاف، زوج تاعي ما يحبش بزاف. Donc شريت ثاني هادوما ثلاثة من هذا اللون وثلاثة من هذا اللون. Oui ادم، وشنو حبيبي؟ ادم لازم يبين روحو في la vidéo. Donc voilà ce que ça fait. هادو اللي راح يقولوا لي شحال شريتيهم ومين شريتيهم، قلت لكم قبل le confinement كنت شريتهم من اكسيون، 3 اورو للواحد ولا 2 اورو 99 للواحد، donc كل حاجة 2 اورو 99 برك. هادوما اللي غاليين عليهم وقال يديروا 4 اورو الواحد، c'est des assiettes plates تاع la salade، voilà، وجايين كبار ولا تاع بوراك ولا c'est comme vous voulez. Donc شريت واحد زرق، un bleu و un rose هكذا، voilà. واش راح ندير معاهم كيسان؟ اللي شافت المشتريات تاع رمضان اللي فات راح تعرف، parce que راني شاريه déjà كيسان جايين fleuris ولا à fleurs. Donc نستعمل هادوما ولا نستعمل كيسان هادوما اللي هما عاديين، voilà، ما فيهم حتى لون. بالنسبة les couvercles، سمحوا لي دقيقه، بالنسبة les couvercles ولا القاره في الفراشة ainsi de suite، هذا le service تاع كنت شريتو، هادوما c'est vrai inox، غاليين، وفي الشتاء داروا لهم solde واقيلا moins 50%، donc je me suis dit نشريهم. ما شريتهمش على جال رمضان، ما نكذبش عليكم، mais service شباب كي يجيكم ضياف. Donc هاوليك le motif ديالو، j'espère يبان لكم شويه، voilà هاوليك. Donc جايين فيهم المغارف الكبار، المغرفات الصغيرين تاع القهوه، فراشط والمواس. هادوما normalement كانوا يديروا واحد 45 اورو وصولدوهم غير 15 اورو، شريتهم. شريت هديه تاني la boîte، pardon ماشي une boîte، mais je sais pas comment l'appeler، تاع الزجاج ومكتوب فيها olive، ونديرو هنايا les olives، الزيتون تاعنا. En plus حتى ولو الزيتون تاعكم كان فيه الماء الداخل ولا حبيتو تخلوا له الماء باش ما يخسرش، عندكم هاد la louche الصغيرة تاعو باش ترفدو، وفيها لتحت هكذا 3 petits trous باش تصفيوهم من الماء ديالهم. C'est très pratique و c'est très très beau. Donc هادي تاني شريتها من Action، mais ça fait longtemps كي شريت هادوما، شريتها واقيلا 2 اورو 99. Pour les petites sauces تاني شريت هادوما. هادي forme ananas جاية هكا لداخل، و pour mettre des sauces ولا هكا des petites des trucs à grignoter كيما يقولوا. وشريت هديه تاني من اكسيون 1.99 في رمضان. Par exemple كي ندير لهم un plat في le four accompagné ب les légumes ولا ب les frites، ندير لهم هنا les sauces، voilà، sauce تاع les frites ولا la sauce تاع ال poulet ولا sauce champignons ولا voilà. بالنسبة للماعن هذا كان. و bien sûr j'ai pris les sacs congélation، هذاك papier aluminium، ورق الطبخ، ورق الزيت هذاك ولا ورق الزبده. مش bien sûr مش حنوريه لكم parce que على بالي راح تشروهم، mais les sacs de congélation c'est très important. تحبوا هادو ما اللي يتغلقوا هكذا بال voilà هكذا ولا sachets العاديين، يعني كل وحده ومقدورها. Après les litres aussi، انا نشري صغار تاع 1 لتر، نشري تاع 3 لتر، نشري على حسب، سمحوا لي باش تشوفوني bien، voilà، على حسب انت واش راح تخبي فيهم، الى البوراك تاعك ولا كل وحده وفين تحتاجهم. بالنسبة la décoration تاع la table، واش راني شاريه؟ راني شاريه هادوما les c'est un très très bon plan، ça fait longtemps نشريهم. كل خطره نصيب وحده تعجبني نشريها، mais كاين زوج اللي شريتهم vraiment رمضان. Donc هادوما c'est des nappes كيما راكم تشوفوا، c'est des nappes pour les tables، بصح elles sont jetables، ماشي من اول استعمال ترميهم، تقدر تستعمليها سمانه حتى ل10 ايام الا تحافظي عليها وتنقيها دائما. Ça t'évite باش داري تنحي la nappe تاعك هذيك وتغسليها، parce que انا عندي une nappe بزاف يعني شابه بزاف، mais جاية blanc cassé، parfois نديرها في الماشينه ونحكها بالصابون حجريتو، mais كي طيح عليها une sauce rouge ولا طيح عليها مرقه تكون فيها زعفران هذاك، franchement la couleur ما تروحش. Donc شريت هذه elle est neutre هكا جاية gris، شريت هذه bleu ciel، je sais pas نبان لكم bien la couleur. شريت هذه اللي جاية motif tropical فيها l'ananas، voilà. وشريت هذه اللي جاية هكا فيها un petit motif rose tout simple. Donc هادو ما شريتهم من Action، c'est des nappes jetables مليح surtout لرمضان ولا هكا les anniversaires ولا كي يجوك ضياف، parce que ماشي غير ما كاينش غير هادو، ما كاين des motifs بزاف بزاف شابين. Donc هادو ما شريتهم غير 99 سنتيم ولا 1 اورو، اورو واحد برك. Ils sont pas vraiment chers، ils sont très pratiques. وكنت شريت واحدة اخرى راني دايرتها déjà في la table، دوك نكمل نهضر لكم نوريها لكم، اللي فيها motif تاع هاد الورق. Donc هاد les feuilles tropicaux تاني، c'est le thème tropical، شريتهم comme set de table. Donc la nappe elle est blanche وفيها هاد le motif، وزدت درت لهم هذا هكا comme set de table باش voilà باش الا طاحت مرقه طيح فيهم. و ils sont très très bien parce que انا استعملتهم ça fait 2 mois ودخلتهم في الماشينه وغسلتهم وحكيتهم، ما حلونهم ما تقطعوا ما صرا لهم والو. Donc شريت منهم ستة على حساب كيما شريت le service، six services. En plus كاين le papier ولا الطراشن، انا نستعمل طراشن عادي، بصح زوج تاعي مستحيل حتى ولو تحطيها له مستحيل يمسح بها، يقول لي tellement شابه ونقيه تغيظني نمسحها ونوسخها. نقول له مالك راح نغسلها من بعدها، يقول لي non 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 non. Donc يحب يستعمل papier احسن. Donc شريت هادوما ماشي غير رمضان هادوما، parce que c'est des motifs شابين وماشي غاليين ثاني 90 سنتيم. نشريهم هكا باش في رمضان ولا كي يجوك ضياف ولا كي تخرجي ديري un pique-nique ولا. Donc هذا ال motif شريتو. كاين هذا ال motif tropical ثاني toujours يجي مع هادو، هذا ثاني انا شريتو en double. وعندي هذا le motif اللي جاي un petit peu rose هكذا اللي يجي مع هاد la nappe، voilà. بالنسبة la nappe الاخرى اللي هاي اللي كان عندي واحد 20 يوم وانا دايرتها، شوفوا نمسحها malgré شوفوا ال tissu تاعها يعني شغل كلي nylon، mais تمسحوها ما يصرى لها والو. وحطيت لها هكذا les sets de table، كل واحد voilà كل واحد قدام ولا تحت باش يحط les assiettes ديالو. بالنسبة للتحضيرات ce qui concerne، قلت لكم تلفت لي الهضره، ravitaillement ولا ravitaillement كيما نقولوا حنايا. ما قلت لكم مانيش لكم كلش، ما لكم الحاجات الاساسيه. شريت bien sûr زبيب هاوليك، ما نحبش زبيب الكحل parce que المرقه تجي كحلة ومن بعد je préfère هدايا. شريت ثاني les ananas séchés هكذا مجففين، وشريت العينة ولا كان يقولوا لها البرقوق، وشريت ثاني bien sûr المشيمش ولا المشماش. ما شريتش بزاف، je sais parce que هادو ما عرفتش كاين راح يقولوا لي ماشي بزاف، c'est pas assez، mais حنايا ناكلوه. بنسبة vraiment صغيرة جدا. donc هذيك l'assiette هذيك نبقى رمضان كاع انا مدخلتها مخرجتها مدخلتها مخرجتها، الزوج تاعي يذوق منه برك. انايا des moments وين à la fin كي نكمل ناكل كلش نحب نكمل بحاجة حلوة، mais sinon franchement هذه راح دير لي كما يقولوا قدره ولا طنجره اللي تشد لي رمضان كامل، parce que حنا ما ناكلوش بزاف. voilà اللي راح يقولوا لي من شريتيهم، شريت كاين اللي شريتهم من Auchan parce que مدايرين le rayon تاع رمضان، parce que toujours Auchan ولا كارفور ولا les grandes surfaces voilà يديروا rayon spécial رمضان. وكاين اللي شريتهم من عند les Pakistanis ولا الاتراك نفس الشيء. بالنسبة les épices، alors انا les épices نجيبهم معايا من الجزائر، donc عندي كما يقولوا العوله تاع العام كامل. كي نحبط كل ما نحبط نجيب، ولا كل ما تجي ماما تجي، ولا اللي يجي ماما تبعث لي معاه. donc العكري، فلفل الكحل، الكمون، و les épices تاع الفريك، و les épices تاع الدجاج ال marinade هذيك. mais صبت هنايا des عند Auchan، ماشي هاد المرة صافي تاني واحد un mois هكاك ولا 2 mois، صبت عندهم هاد les boîtes اللي جايين كبار. شحال فيهم؟ فيهم 110 غرام. donc كاين هذا épices كفته، épices كفته حاب يقول la viande hachée، وكانوا دايرين لهم 100 ناقص 70%. alors هادية وقيل دير واحد 4 اورو ولا oui 4 اورو ولا 4 اورو 50، donc خلصتهم واحد 1 اورو 99 si je me rappelle bien. كاين هذا deuxième épices شوربه، هذا j'ai adoré parce que جربته déjà وفيه حتى je sais pas راح يبان لكم فيه هنايا، راكم تشوفوا هذا le vert، c'est الحشيش والنعناع مجففين. وهذا كي تحب ديروه ماشي obligé من بعد ديروه في la soupe الشوربة تاعكم كلش، parce que هذا راه فيه كلش، فيه القرفه، فيه الفلفل الكحل، فيه mais انا ما نكذبش عليكم نزيد شوية quand même بعد الحشيش frais والنعناع نزيد. هذا تاني ما كانوا كاع ناقص 70%. هذا épices حريره تاني جربته، il est très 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 bon. سنا نشمو، ouais ça sent très bon. وهذا curry hot، hot معناتها حار شوية تاع الكوري، نديروه في الدجاج ولا نديرو مع الروز. voilà كاين ديول اللي انا صراحة ما نحبش الديول كامل هادو industriels. هنايا كانوا كاينين في سان دوني، كاين نسا يطيبوهم وتخرجوا تصيبوهم برا حاطين طوابل يبيعوهم في le marché، mais malheureusement رمضان هذا العام ما راح يكون le marché. شريتهم quand même mais j'aime pas vraiment، parfois ندير به بسطيله ولا ندير به بريك ولا البوراك، mais شريت غير زوج parce que انايا في رمضان ما نحبش ندير غير البوراك، ندير les mini pizzas، ندير des mini salés، des mini croissants farcis، شحال من حاجة، يعني ما نحبش نقعد لاصقه غير في البوراك parce que من بعد يسمط لي. واش كاين تاني؟ كاين هادوما اللي حبيت نعطيهم لكم comme astuce، اللي بالك ما عمرهم لا شراوهم ولا ما يعرفوهمش. انا tomate fraîche نطيب بها شربه تاعي الحريره تاعي، mais y a des fois ولا des jours وين ننسى complètement بلي خلاص les طوماطيش، كي نروح نطيب ما نلقاش. باش تخرجي parfois الصيام وتكوني عيانه ولا دقيقة الاخرى tu peux pas. alors là هاد الخطرة مع le virus تخرجي تشري غير طوماطيش tu peux pas، parce que ما تخرجيش غير على جال حاجة وحده. هذيك l'attestation لازم تكون عندك des courses complètes à faire. donc نشري toujours هادوما ونخبيهم عندي، نشري زوج زوج ولا ثلاثة ثلاثة منهم، تصيبوهم في كارفور، تصيبوهم في Auchan، تصيبوهم في Leader Price، تصيبوهم في Lidl، partout كاع les grandes surfaces. هادوما les tomates pelées، pelées معناتها مقشرين، وهاي لك حبه طوماطيشه complète مصبره. donc هادوما تستعملوهم كي تروحوا par exemple تخلص لكم طوماطيش تاعكم، ولا parfois ما تقدروش تشرو بزاف parce que طوماطيش تخسر، donc c'est bien d'utiliser هادية، ça dépend. ولا كاين هديه pulpa de pomodoro، c'est écrit en espagnol mais c'est des tomates بصح مدششه، مدششه معناتها مقطعه اطراف صغار، مليح كي ديروها مع le poulet mariné ولا quelque chose. mais هادوما c'est un très bon plan باش الا طحتو en panne في les tomates ما تخرجيش تجري تقولي اه عندي هادي، ça va me dépanner le temps اللي نروح نشري le stock تاع طوماط تاعي. voilà واش كاين تاني؟ كاين هذا اللي c'est un très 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 bon plan. je me suis renseignée ورحت لكاع الحوانت كي كنت نقضي، كنت نشوف un petit peu partout، كاين في Auchan، Lidl، Carrefour، Leader Price، حتى عند الاتراك وحتى عند المحلات تاع العرب تصيبوه في الجزائر، pardon في فرنسا وحتى في انجلترا، parce que كي كنت بارطاجيت le bon plan هذا sur Instagram، une abonnée à moi راحت في الانجليز وصابتهم، قالت لي en plus منتوج جزائري. alors هذا c'est citron à diluer، donc عصير الليمون à diluer. À diluer واش حاب يقول؟ حاب يقول تخلطيه بالماء. Donc soit انني شاريه القارص، mais il y a des moments aussi وين يخلصنا القارص، ولا في الجزائر راهي قالت لي ماما واقع القارص راهو حتى 40,000 الكيلو ويحليل يحليل، ما يقدروش يشروه الناس كامل. Donc هذا اللي يديروا الشريبه تاعهم يحبوا يديروا لها عصره قارص. Donc تاخدي ملعقة صغيرة ولا نص ملعقة، parce que c'est un concentré، يعني que du citron، غير عصير الليمون. ديري مغرفه صغيرة في الشريبه تاعك، ولا هذا تحكموه وديروه في هذوك les boîtes اللي نديرو فيهم les glaçons وديروه في الفريجيدير، هكذا تجبدوا morceau تحطوه في الشريبه تاعكم. لكن انا ما شريتوش على جال هذيك، انا شريتو beaucoup plus على جال باش نديرو الشربات ولا عصير ليمون frais في رمضان ان شاء الله. Donc هذا par exemple راكو شفتو، دوك منا حتى لهنا، ناخذ من لهنا نديرهم في قرعه ونزيد لهم ماء بارد ونزيد لهم سكر شوية bien sûr parce que قارص بزاف، وندير لهم اوراق نعناع واحد 5 ولا 6 اوراق مغسولين، نحطهم داخل هذيك القرعة. ويا حبذا تكون قرعه تاع زجاج parce que باش ديروا la conservation النيلو ماشي مليح، وتخلوها في الفريجيدير تاعكم راح تبرد لكم و voilà تشربوها في رمضان مع داك العطش والعيا. عندكم هذا ال citron jaune العادي يعني القارص الاصفر، ولا عندكم le citron vert، c'est encore beaucoup mieux. Voilà، en plus ينحي لكم كاع السموم اللي في الجسم. هذا تاع ليدل يدير 1.79 اورو 79، وهذا تاع ليدل يدير 1.99 خاطش ال citron vert غالي، ولا ال citron jaune c'est bon 1.59. Voilà، شفت كامل les prix، je me suis renseignée، c'est bien هكا تكون عندكم قرعه ولا زوج. Voilà، نبداو بالحاجة الاولى اللي هما deux bons plans صبتهم في Auchan normalement. Oui، هذا هو الثوم déjà مسكرفج ولا مقطع، normalement مسكرفج هكا des petites miettes هكذا. انا نستعمل الثومه الحمراء اللي نجيبها دائما معايا من الجزائر، بصح هاد الخطرة استعملتها بزاف خلصت لي، donc نشري الثوم عادي عند الاتراك. Mais هذه c'est bien d'avoir un sac هكا في ال congélateur تاعك pour le cas où par exemple خلاص لك الثوم ودقيقة الاخرى ما انتبهتيش ainsi de suite، donc au moins عندك un petit réserve. Sinon كاين هذه تاني c'est اسمها persillade، فيها le persil وفيها الثوم. Donc هذه مليحة pour poêler les légumes تاعك، les légumes sautés، ولا حبيتي تماريني حاجة وخلاص لك الحشيش ولا خلاص لك المعدنوس، كل وحده بمن تحب تقلي les légumes تاعها. والثوم تاني par exemple يكون خلاص لك ولا عجزتي tout simplement تحكميهم، c'est un mélange مخلطين بين زوج، تحكمي شوية وديريهم في la persillade ديالك. دوكا راح ندوز نوري لكم هاد les boîtes اللي مازال ما خبيتش فيهم، خليتهم بالعاني باش نوريهم لكم. Donc هادوما انا ما راحش نخليهم هكا في ال congélateur، خليتهم غير عجب باش نصور لكم باش تشوفوا ال sachet باش ما نرميهش. Donc شريت هكا des boîtes spéciales هامليك تاع اللي حافظوا على هاد les légumes بصفة عامة. Donc شريت ثلاثة يتباعوا déjà هما ثلاثة من Auchan، هامليك كيفاش جايين والغلاقات ديالهم. Donc نشفتهم وخليتهم باش برك نوريهم لكم. Donc راح نفرغهم هنا في هاد les boîtes ونحطهم في ال congélateur parce que في الساشيات c'est pas vraiment pour la santé، يعني c'est pas terrible. Voilà، وراح ندوز ثاني لهادوما اللي عندي حشيش ومعدنوس. Donc انا الحشيش والمعدنوس عندنا هنا الشباب بزاف تاع الاتراك حتى في المارشيات، mais دوك المارشيات ما كاش. Mais il m'arrive وين نروح نشوف فريجيدير تاعي نصيب هذاك المعدنوس تاعي صفار، ولا نصيبو خلاص طاح ولا خسر لي، ولا parfois نصيب خلاص لي كاع، vu que parfois كي تقعد لي شربه تاعي نقعدو ناكلوها يومين، ما نطيبش حتى يومين باش نعاود ندير شربه واحدة اخرى. Donc نكون ما رحتش نفيريفي الفريجيدير تاعي واش بقاليش ما بقاليش. Donc toujours نقطعهم، نشريهم، نغسلهم، نشفهم bien ونقطعهم، ندير هكا ربطه حشيش وربطه معدنوس ونخليهم في ال congélateur. انا ما نحبش الحشيش والمعدنوس في ال congélateur، mais ça m'arrive دائما في رمضان نصيبهم صفاروا لي ولا خسروا لي ونصيب روحي en panne. Donc نديباني بهادوما le temps اللي نروح نشري ربطات جدد. بالنسبة للحشيش والنعناع والمعدنوس ديالي هاملي كيفاش. Donc شريتهم، غسلتهم، نقيتهم bien sûr، كاين عفايس toujours يتنحاو، نشفتهم bien، قطرتهم من الاول ومن بعد نشفتهم، ومن بعد نديرهم هكا في le papier sopalin يعني اللي نمسحوا به اليدين. وشوفوا كيفاش déjà راهو عنده 4 ايام ولا 5، وشوفوا كيفاش الورق تاع النعناع ما شاء الله مازالهم لاباس بهم. Par contre ما نديرهمش هكا direct خاطر ال papier في الفريجيدير راح يتشمخ لنا. Donc نديروه dans des sacs de conservation ولا des sacs pardon dans des sacs de congélation كيما هكذا ونغلق عليهم. J'ai gâché le sac. المهم نديرهم ونغلق عليهم ونخليهم ما يصرى لهم والو. اخر حاجة اللي نديرها toujours chaque رمضان يجوز نديرها، اولا parce que. Ça m'arrive هكا parfois d'avoir envie des fraises ما يكونوش عندي. و deuxièmement هنا في فرنسا، كيما في فرنسا في الجزائر، il faut dire la vérité، راهم حاشاكم حاشا قدركم راهم كلبين، كلبو هبلو كيفاش زادوا الاثمنه، c'est incroyable mais vrai. طوماطيش ما نشريها 1.69 اورو، طوماطيش راهي دير 7 اورو البنات للكيلو. Les fraises، la barquette تاع 500 غرام كنا نشروها باورو 99، راهي دير 5 اورو. و les fraises للكيلو كان شغالي les fraises، كان يا ربي واحد 5 اورو الكيلو هكذاك، كيلو كيما يقولوا كاجيطه معمره. Eh ben شحال مخكم يحبس، 15 اورو les fraises. امنوا ولا ما تامنوش؟ Donc ما راهيش صايرة غير في الجزائر، donc زادوا الاثمنه grave. Mais انا هادو ما نوجدهم بلا ما يزيدوا الاثمنه، اللي هما les fraises نشريهم، نغسلهم bien، نحي لهم راس ديالهم، نشفهم bien في ال papier، نخليهم يقطروا، من بعد نشفهم ونديرهم dans des petits sacs هكذا de congélation. Donc هنا انا راه عندي بزاف، عندي 4 ولا 5، هامليك ندير هكذا كمية ونخبيهم ونطمهم كامل ونديرهم في sac هكذا كبير باش في رمضان نجبدهم، ما نجبدهمش à l'avance، parce que نحب كي نشرب هذاك ال jus تاعهم يكون frais. Donc نجبدهم واحد هكا ربع ساعة قبل الاذان ونديرهم كيما هما، ما نخليهمش، ما نديكونجليهمش، يعني نستعملهم هكا congelés. نزيد لهم الماء عادي، ما نديرش بارد parce que هما اصلا يكونوا باردين، ونزيد معاها ورقات نعناع و je mixe tout، ومن بعد نزيد شوية le sucre ولا le sucre vanillé كيما تحبوا. C'est frais، c'est bon، malgré que peut-être c'est pas bien de les congeler، mais الله غالب j'aime bien le faire. Voilà، donc هذه هي البنات كانت la vidéo تاعي، j'espère que تكون فادتكم ولو بالقليل، حتى ولو حطيتها لكم شويه، يعني وقتها رمضان ان شاء الله بقالو غير يومين، mais المهم peut-être ça peut aider quelques-unes. ما بقى لي نقول لكم ان شاء الله رمضان كريم، يدخل علينا بالربح والستر والصحة والعافيه، ان شاء الله ربي يتقبل صلواتنا ودعواتنا. وكما يقولوا هادوما كل شيء، ما نقولش تفاهات لانها نعمه ربي، بصح هادوما كامل زياده، لانه رمضان كما يقولوا شهر العبادة والمغفره، التقرب الى الله، الاحسان للاخرين. Donc le plus important dans tout ça، هذه صح باش كما يقولوا نعمروا الكريشه، mais le plus important c'est تعبدوا ربي، تقراو القران، ان شاء الله نقدروا نختموه plusieurs fois هذا العام. و voilà، donc هذا واش راح نقول لكم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو لي في روحتكم، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، سلام.